مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به، يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. ہر مصیبت عام خاص تو ہے میری تکیہ گاہ. فإن من جودك الدنيا وضاعتها، فإن من جودك الدنيا وضاعتها، ومن علومك علم اللوح والقلم. آپ دے کل علم داہک جزو ہے لوح و قلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك